الكره اللي كتقول logiquement. لعبتي غير بشوية ديال المنطق، ولكن كاين المنطق ديال المفاجاة ثاني. غتخرج اللائحة غتلقى واحد جوج ثلاثة السميات ما كاينينش، والله اعلم. نتوكلوا على الله. بسم الله. كحراس للمرمى كنا كنعرفوا بانه ياسين بونو، منير المحمدي indiscutable، هادو ما كيهضر عليهم حتى شي واحد. وبقى الاختيار بين الزنيتي ورضا التكناوتي كحارس ثالث. جات واحد الخرجه ديال وليد الركراكي، الخرجه اعلاميه، وقال لهم باللي راه ماشي غير جوج اللي كاينين، كاين un jeune، un troisième. كتقول un jeune كتفكر يا اما الحمياني ديال نهضة بركان ولا بن عبيد ديال الفتح. ملي كتمشي تشوف حمياني كتلقى عنده 27 ans، 28 ans. اذا هذا اللفظ ديال jeune كينطبق على المهدي بن عبيد ديال الفتح الرباطي، واللي كان وليد الركراكي هو اللي lança ه. اذا الحارس الثالث بالنسبة لي انا ياسين بونو، منير المحمدي والمهدي بن عبيد. خط الدفاع، اربعة ديال المدافعين اللي غيكونوا في قلب الدفاع. الجوج ديال المباريات اللي تلعبوا مع وليد الركراكي كان فيهم غنام سايس واشرف داري، اذا automatiquement كاينين هاد الجوج. نايف اكرد راجع، واللي هو كان رسمي قبل من هاد الجوج، هاد ثلاثه. ثم اللاعب اللي كان معاه تما ولكن ما لعبش اللي هو سامي ماي. وعلاش سامي ماي؟ لان سامي ماي كيقدر يلعب كذلك حتى لاعب مدافع ايمن، un arrière droit. اذا اربعه: غانم سايس، نايف اكرد، سامي ماي واشرف داري. اشرف حكيمي بدون نقاش على اليمين، نصير مزراوي بدون نقاش على اليسار، وهادو بجوج des droitiers يقدروا يلعبوا هنا وهنا، وبجوجهم لعبوا هاد الادوار. كيبقى خاصهم un gaucher اللي هو يحيى عطية الله، اللي دا معاه وليد الركراكي في التربص الاخير هو حمزة مساوي، مع شيء من النقاط ليحيى عطية الله، لان وليد الركراكي غيدي اللي كيعرف، غياخذ اللعاب اللي كيعرفوا، رغم حمزة منديل اللي كاين في اللائحة الاوليه، ولكن حمزة منديل بعيد على العين، بعيد على ال groupe. وسط الميدان، la récupération، فخر الدين انا صح لي غلطت شي حاجة تقنية ولا شي حاجه. سفيان امرابط، سليم املاح، ومعاهم يحيى جبران. هادو ثلاثة لعبوا في les deux matchs ديال اسبانيا. معاهم عبد الحميد الصابري ديال سامبدوريا. ثم كيجي دوك اللي كتسميهم les relayeurs، عز الدين اناحي وكذلك الياس شاعر. الياس شاعر تا هو كيكون plus offensif، وامين حارث. هادو كلهم كانوا في la liste الاخرى اللي دا وليد واللي استدعاها. ثم كاين واحد اللاعب اللي كان مستدعي المنتخب الاولمبي في التربص اللي داز، اللي كانوا غيلعبوا مع السينيغال، وكان مع دوك ثلاثة اللعابه اللي استدعاهم وليد الركراكي يلعبوا في l'équipe première، يتدربوا معاهم. كانوا ثلاثة اللعابه، وهو اللي نط عليه ضجه مؤخرا ما بين المغرب وبلجيكا لانه اختار بلجيكا، لاعب ديال مواليد 2004 بلال خنوس. هذا لعدة اعتبارات غادي يقدر يكون في هذه اللائحة النهائيه، لان هضر عليه وليد الركراكي. ثم داك القضية ديال حنا المغرب ومعنا بلجيكا، donc باش ناخذوا نديروا الترسيم ديال هذا اللاعب معنا بلال خنوس. هذه هي المناسبه، انا كنقول بلال خنوس كاين في اللائحة النهائيه. خط الهجوم تبعنا مع وليد الركراكي في المباريات ديال اسبانيا، تبعنا مع حكيم زياش، شفنا معاه زكريا ابو خلال، وشفنا مع عبد الصمد الزلزولي وسفيان بوفال. هادو شفناهم عطاو داكشي اللي عطاوه، كاينين في ال poste ديال قلب الهجوم. لعاب النصيري، وليد شديره واللاعب ريان ماي. ايوب الكعبي ما لعبش، donc ايوب الكعبي انا غنحيدو من الاختيارات والله اعلم، وغادي نزيد عبد الرزاق حمد الله من بعد التطورات الاخيرة وهذه الخرجه ديالو وذاك الليونه في المواقف اللي ولات ما بين هذا الطرف والطرف الاخر. ولكن اللي غادي يمشي في هذه اللعابه، في هاد الثلاثة اللي كنت ذكرت، هو وليد الشديره اللي كان classé troisième في ال poste ديال قلب الهجوم. كيبقى عندنا نصيري، ريان ماي وعبد الرزاق حمد الله. ثم كاين واحد اللاعب اللي بقى التنافسية بينه وبين سفيان رحيمي في الاجنحة، اللي هو منير المحمدي، منير الحدادي. منير الحدادي في التصريح ديال وليد الركراكي قال منير الحدادي لاعب ديال لاماسيا وكيلعب دابا في خيتافي، donc هضر عليه، اذا ربح نقاط على سفيان رحيمي. اذا منير الحدادي هو اللاعب رقم 26. كاينين اربعة اللعابه اللي غادي يمشيو مع ال groupe تحسبا لدوك les blessures ديال 24 ساعة قبل الماتش واللي الا بغيتي ت changer. كاين اربعة او خمسه: سفيان رحيمي، فهد موفي اللي كيلعب في البرتغال اللي هو ظهير ايمن واللي كان في التجمع اللي في اسبانيا les deux matchs ولكن ما لعبش، كاين ايوب الكعبي، وكاين جواد اليميق في كقلب دفاع، ووليد الشديره. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. وكاين اللي جيتي تشوف راه ما واش ذكرتي هنا بوفال؟ اه، كاين بوفال، ذكرته. انا درت 26 زائد 5. ما كاينش، حتى دابا انت ملي كتبغي تصيب، بازيتي على داك الشيء اللي كاين. اللي كاين، المعطيات. ماشي المعطيات. علاش تي كان قبيلة كون عطيتك دابا دير la liste ديال البرازيل، ما تقدرش. لا. voilà، ولا الارجنتين ولا المنتخبات اللي عندها لاعبين كثار وعندها بزاف ديال الاختيارات، المدرب كيتحرج. اما حتى الماتشات اللي كيلعبوا هاد اللاعبين يخلوك انت كتختار، لان علاش؟ ماشي غتحير. لا، حيت لاعبين ماتشات غادي لاعبين بحال دابا بزاف. غادي تشوف بحال دابا انا قلت لك البارح، اول البارح تنقول لك غادي نشعل انا نشوف الانتر، لا فريق لاعب في الانجليز، والا وكنشوف محترفين ديال هاد المنتخبات. حنا دابا بالنسبة للوليد ما عندوش واحد le choix اللي غادي يقدر يتحرج فيه كثير من غير هاد le poste اللي هو ديال حمد الله اللي تطرح مؤخرا. بالنسبة للمزراوي وزياش راه الامور راه لا، ماشي indiscutable. حيت ما عندكش بديل ديال ما الامور عندكش بديل. مصايبه، شوف منير، الامور مصيبة. باينين. اصلا اصلا واحد من المشاكل اللي خلاته على انه يمشي ولا يدير هو هاد l'entente اللي ما كانتش زياش عنده بين هاد ومزراوي. اللعابه. انا كوليد غادي نجي، قبل ما غادي نجي راه حنا الجامعة اللي غادي السلام عليكم، السلام، هاد les deux joueurs parmi هذا هو، راه داك الشيء اللي كان. بقى le cas ديال هذاك احمد الله اللي صراحة ديال البارح عدد كبير من الناس حطوا هاد، وانا منهم، واحد منهم، تنقول كيفاش 3 سنين ديال السكوت تخرج اليوم وكتطلب شي اعتذار وكدير شي حوايج؟ لانه هنا كيبان كاين شي توافق. علاش عطيتيه 80؟ نقدر نزيد كان 10%، نقدروا 90%. 90 والفوق. نشوفوا بانه كاين دائما هذا باش يمكن ياخذوهم بواحد الطريقه. لما لا نمشيو بلا ما يكون عندنا اللغط في هاد la Coupe du Monde، فهمتيني؟ نمشي انا tranquille كمدرب، انا ما الناس خاسرين. ادي سيدي هذا السيد في المجموعة ومن تم يحل الله ونحملونا مسؤوليته. كيولي ديك الساعة المسؤولية عاوتاني كبيرة. ضغط كبير. على حمد الله اكثر ما هي على وليد على المدرب. الركراكي. اللاعب مسكين هو اللي كيولي عاوتاني يلاه احنا هذا، وهادشي ما بغيناش نوصلوا ليه. فهادشي اللي قلتي كله منير، الى هاد اللائحة ما شكون اللي تقدر نقولوا نسينا ولا نسى وليد الركراكي؟ شكون اللي تقدر؟ يلا غادي شحال غتجبد كاع الا بغيتي تحط؟ يلا شحال انا راه الحاجة ما قلتها لك ذاك النهار، انا الحاجة اللي ماشي تحطمات قدامي واحد الاسطوره، حيت ديما كنقولوا المغرب غني باللاعبين. ياك الفيفا عطاتك الحق في 55. انا عييت ما نعصر 55، والله لا، ما تقدرش. ما نكملها، ما نقدرش نكملها. ما تقدرش. ما عندناش 55 لا، ما كاينش. sélectionnables. لا، ما كاينش. حتى دابا عنده الحمد لله القاعده. بالنسبة لوليد déjà راه هي هادي، ما فيهاش شي حاجة كثيره، هادشي اللي كاين. وباين. تبقى شي حاجة قلة قليله. سمية. déjà عندك la chance بعدا كدي دوك الخمسة اللي تا هما كتطلبوا les في الفيفا. réservistes. راه دايرة مزيانه هاد الخمسة بعدا، déjà راه كتخليك على انك انت غادي وباقي عندك مازال le choix، فهمتي شنو ولكن نقول لك؟ لا، le choix غير en cas de blessure. blessure، عرفتها وما عرفتيش. اما les choix ديالك. صافي، كيكونوا في هذيك ال 24. ما هذوك كتعرفش تيكونوا شنو غيبقى خارجين. زعما لا، خصك هذوك خارجين، لا. عندك le cas c'est vrai، blessure c'est هو اللي vrai. غتبدل. ما يتبدل. صافي. ما تبدلش من غير لا كان شي حاجة اخرى، ما تبدلش. إيه، لا. وهذاك اللاعب خص يكون صافي éliminé من l'effectif.